السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل الوطن خارج الوطن، كي درتو لاباس عليكم. الله يدخل علينا وعليكم هذا راس العام بالصحه وراحه البال والهنا، واللي كيتمنى شي حاجه الله يجعل الله تعالى يعطيها ليه، واللي مريض الله يشافيه، واللي ما مجوجاش الله يسهل عليها تجوج، واللي ما حاملاش الله يسهل عليها تحمل حتى هي، تفرحها حتى هي راسها، واللي مات الله يرحمه ويسع عليه ضيقات القبور والله يجعله من اهل الجنه. دابا يا خوتي جاتكم بواحد الوصفه زوينه ومجربينها. اش غادي نقول لكم؟ راها مخيره، راه تدرناها حنايا، عاد غادي نحطها نوريها لكم اخوتي. عندنا هنايا زريعه الكتان، ها هي ولا كيقولها بذور الكتان، ها هي زوينه. ها هي وشتي شحال زوينه هاد زريعه الكتان اخوتي، مزيانه. اللي عنده الكوليسترول راها كتنزل الكوليسترول ما تيبقاش في مولاه، راه مخيره. واللي عنده دابا في هذا وقت البرد الكحبه كتجي لبنادم الصعيبه، عندك هاد الزريعه الكتان اش غنقول لكم، راه ما كتخليش الكحه، راها مخيره. عندك هاد الزريعه الكتان اخوتي كنطحنوها، وغادي نوريكم الطريقه ديالها. غادي نديرها غادي نطحنها وغادي نرجع نشركها معاكم باش نوريكم الطريقه اللي غادي ديروا لها. راها مزيانه لهاد البرد هذا، راه كتحيد داك السعال اللي كيكون ملي كيبقى يكحب والصدر ديالو كيتزير عليه. اش غادي نقول لكم؟ راها مخيره مزيان. دابا غادي نمشي نطحنها ونرجع نشرك معكم كي غدير ليها. دابا يا خوتي هي فين طحنتها ونسيت العسل، ما حطيتهاش، صاوبتها وحطيتها في الكوزينه ما جبتهاش، يسمحوا لي المشاهدين ديالي. العسل الحور حتى هي. دابا غادي نهزوا هاد زريعه الكتان، ها هي دابا فين طحنتها. كنديروا معلقه بحال هكايا كبيره، كنديروها في الكاسرونه، كنكب عليها كاس الماء. ها هو بسم الله. دابا غادي نردها فوق البوطه الطبخ حتى كتولي طالقه داك الجيل ديالها مزيان، وغادي نرجع باش نوريكم الطريقه ديالها. ها هي فين طبختها فوق البوطه غير 10 دقائق. غادي تطبخوها وكنديروها هنا في الكاس. اش غادي نقول لكم؟ هاد الوصفه هادي راها مزيانه، غير ما تعطيوهاش للدراري الصغار ولا المراه اللي حامله ما تشربهاش. اللي من 10 سنين الفوق عطيوها ليهم يشربوها، اللي عنده البرد. كتهزوا معلقه ديال العسل الحور. هذا العسل الحور كديروا له بحال هكايا، ولكن ملي تبغيو تشربوا هاد زريعه الكتان مطبوخه ومطحونه حتى تكونوا في الفراش. منين تنعسوا في الفراش شربوها باش ما تغاديش تشربوا حتى حاجه من موراها. وراها مخيره، ما كتخليش داك الكحال اللي فيه داك الكحبه مجهده يتبعها مده 3 ايام ويقطعها، راه تيجيب ربي الشفاء، راه ما تيتبقاش فيه الكحبه. وهذه راه حنا مجربينها مع العسل هكا حور. هانتوما باش قلت لكم انا طبخوها شويه غير 10 دقائق باش كتطلق هاد زريعه الكتان داك الجيل ديالها. هانتوما كتشوفوا كاين اللي كيديرها مع البيض البلدي، الا قديتو ديروا مع البيض البلدي بلاصه العسل شربوها في الفراش، راها مخيره خوتي. هانتوما اللي قدي ديرها مع البيض البلدي راه زعما كتجي مخيره، كتحيد داك الكحبه وداك الزيار اللي كيكون بنادم في الفراش ناعس. حتى كيكون بنادم ناعس في الفراش كتزير عليه ديك الكحبه حتى كتخليه عينيه خارجين. دابا اخوتي ديروا هاد الوصفه هادي راها زوينه، وكتحيد داك الكحبه اللي كتكون هنايا في الكرجوطه والصدر اللي كيتزير. راه حتى جربناها مع هاد الوقت البرد الله يحسن العوان. كاين اللي كيخدم، كاين اللي كيضربوا البرد على السخونيه. باش درت هاد الوصفه هادي بحيث جربتها باش نتوما ديروها. كاين اللي ضربوا البرد، كاين اللي كيخدم مسكين على برا، ديروها راها مزيانه. ولكن يشربوها في الفراش، راه ما خصكمش تقولوا غادي نشربوها الصباح ونمشيو نخدموا، راه ما غاديش تبراو. ما حد نتوما غادي تشربوها ناعسين في الفراش، ما غادي تاكلوا عليها حتى حاجه. فاش واخا تتعشاو وطيحوا تنعسوا وشربوها. اش غنقول لكم؟ راه ما كتخليش داك الكحبه وداك الصدر اللي كيكون مزير. اش غنقول لكم؟ مخيره يا خوتي. وديروها تبعوها، اللي عنده الرواح فيه مجهد يتبعها 3 ايام، اللي جا الرواح غير شويه ما مجهد شي يديرها غير مره. والله ينزل الشفاء على كل واحد اللي مريض، والله يجعل الله تعالى يشافي اللي مريض واللي مات الله يرحمه، واللي بعيد الله يلاقيه مع احبابه واخا شويه كان تلف. وسمحوا لي المتتبعين ديالي كتكتبوا لي في كومونتير خالتي، وكتصيفطوا لي في التليفون خالتي شي عشبه اللي كداوي هذه واللي كداوي هذه. انا كنقول لكم الحاجه اللي جربتها
كنشاركها معكم. اللي ما جربتهاش ما غاديش نشاركها معكم، ما غاديش نضر شي حد، ما غادي نستافد حتى حاجه. انا بغيت غير رحمه الوالدين، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، بارطاجيو مع الناس اللي عزازين عليكم وتستافدوا به وليداتكم. وبسلامه عليكم، حتى الفيديو جاي ان شاء الله.